كلنا كنكونوا جالسين نسكروليو في ال social media وكيطلعوا لنا ال life hacks اللي كيوعدوا بلي غادي يبدلوا ويسهلوا علينا الحياه، وهاد ال life hacks كيكونوا ضاربين ملايين ديال ال views. وانا جيت اليوم باش نجرب واش هاد ال life hacks نيت بصح ولا غير هضره خاويه. هاد ال life hack هو على حسب شنو كيقولوا في تيك توك طريقه سهلة باش تفرق الصفر من الابيض ديال البيض، وما غاديش نجربوا طريقه واحده، نجربوا جوج طرق. في ال life hack الاول غادي نستعملوا قرعه باش نفرقوا الصفر من الابيض ديال البيض. صراحة ما عنديش بزاف امل في هاد الطريقة تصدق، ولكن نجربوها. بسم الله. والله الا صدقات، ولكن تهرس الصفر وسط من القرعة. والله الا صدقات خدامه، بلا ما كيعرفش يفرق الابيض والصفر نيشان من في الزلافه. والله الا طريقه جيدة خدامه، والله ما توقعتش صراحة غادي تخدم الطريقة ديال القرعة. الطريقة الثانية فيها تومة. قال لك في ال life hack الا جيتي وحكيتي صبعانك بالتومه بحال هكا غتقدر تبانسي وتهز الصفر. ما خدامش هاد ال life hack ديال التومه، كذوب ما خدامش. راك كاين واحد السيد قال لك خدام جربها، ها هو غادي تبان لكم في ال life hack الاخر. No way. life hack بالقرعة validé، ولكن التومه ماشي validé. تفو ما فكرتش كان خصني نتلاب هاد ال life hack، انا بديت به دابا تولي صبعاني فيهم ريحه التومه الوقت كامل. تفو. الناس اللي كيخيطوا ما عييتوش وقت ما تبغيو تخدموا ببره وخيط كتبقاو مدابزين تضيعوا الوقت وتحرقوا في عينيكم باش تدخلوا الخيط في البره. هاد التيك توك هذا جاب لكم الحل. لهاد ال life hack خصنا شي تاع السنان، برا وخيط. المهم حسب التيك توك ما عرفتش واش غتبان لكم مزيان، خصها التزومه. قال لك غادي تشد الخيط بحال ما هكا وتجي تدفع بالليبره. ما خدامش هادشي عيان ما خدام ولا هادشي. بلاتي نعاودو نجربو بطريقة أخرى. هادشي ما خدامش، 5 دقائق وانا كنحاول معاها وما بغاتش تصدق. normalement غير بيديك راه غادي تدوز لك في اقل من 5 دقائق، ومازال هادشي راه بالابره الكبيرة ماشي اللي فيها الثقبه الصغيرة كاع، هادي راه الثقبه اللي moyenne كبيرة. قول هاد ال life hack zéro. هاد التيك توك باغي يدير الحل لواحد المشكل اللي بالنسبة ليا انايا ما كاينش. زعما فاش تكون كتاكل شيبس تاكلو بواحد الطريقة اللي تخليك ما توسخش بها صبعانك، ولكن بالنسبة ليا اصلا الشيبس تختار باش تاكلو بصبعانك وتوسخ مزيان صبعانك بديك العطريه وتلحس صبعانك عاد تمشي تغسل يديك. هاد بالنسبة لي هي الطريقة الصحيحة. خاص نسول كوت الذنوبي نشوف واش كيتفق معايا ولا لا. هاد ال life hack كنشدو الشيبس، هاي الشيبس كيدير صداع ما عرفتش سمعوني مزيان ولا لا. غتشد مقص وغتقطعو بهاد الطريقة هادي، قطع ليه ولاو اثنين وكتحلو من الفوق. هادي كنلوحوها وكيبقاو ليك هاد جوج ديال الودنين اللي كيخصك تقلبهم بحال هكا. هادشي اصلا باش نقلب هادو فيهم تماره، واصلا هنا déjà كيكون فيه الزيت، ودابا باش نقلب هاد الودنين هادو وسخت صبعاني بالزيت. كيقول لك زعما كدير بهادوك الودنين كدير هاد ال pince هادي هاد اللعيبيتيكا، وديك الساعات كتقدر تجبد الشيبس وتاكل. نسيت بسم الله في اوله واخره، طاحت لي لداخل. صراحة ما خدمة ما والو. Par contre عندي انا الطريقة اللي كنستعمل، كنبغي نكون جالس في PC كتهز شي زلافه كتحط فيه الشيبس، وانا خصك تدبر على هذا الاختراع هذا. دابا صبعاني موسخين، شنو نجيب كلينكس. كتجيب الزلافه ديالك بحال هكا وكيخصك هذا الاختراع هذا كيتستعمل بحال هكا، وكتقدر تاخذ الشيبس بهذه الطريقة، وتقدر تستعمل PC وتقيمي وتقيكي مع راسك وما غاديش توسخ صبعانك. وغتاك الطريقة احسن من هاد التيك توك اللي بالنسبة ليا ماشي validé. مازال تابعيني التيك توك خصني نجربهم، ولكن حتى نطيح على هاد الشيبس. نشوفكم مور الشيبس. كيفاش دير باش تكب المناضه بلا ما تكشكش ليك بالغاز؟ انا الطريقة اللي كنعرفو اللي بالنسبة ليا كافيه جدا هي الطريقة ديال السكيريه. علاش سميتها الطريقة ديال السكيريه؟ حيت هي اللي كيستعملوا السكيريه باش يكبوا البيره، والبيره معروفة بلي كتكشكش بزاف بزاف. الطريقة ديال السكيريه هي انه خص غير تكب بزاوية باش ما تردخش المناضه في التحت ديال الكاس. وهانتوما عندكم المناضه بدون كشكوشه صحتك بالله. ولكن الطريقة اللي عندنا اليوم في هذا التيك توك طريقه جديدة اللي غادي نجربوا دابا. هذه الطريقة سهلة، خص يكون عندكم غير كاس كبر من العرض ولا القطر ولا شي يقولوا لهذا الشيء ديال القرعة، يعني خص القرعة تقدر تدخلها كاملها في الكاس. انا عندي كيسان قلال واغلبيتهم فمهم رقيق، يعني دبرت على هذه القرعة ديال 25 سنتيلتر اللي اصلا كاع ما كنت في خباري واش كاين قرعه ديال 25 سنتيلتر. كتشد القرعة هاوليك شكشات، المهم كتحل وكدير بحال هكا وكتقلب، بسم الله هكا. زيد زيد. الصراحة خدامه الطريقة، ولكن علاش هاد التماره كلها؟ alors que الطريقة اللي وريت ديال السكيريه طريقه بالنسبة لي احسن، هو life hack validé، ولكن واش غتستعملو ما عرفتش. انا بعدا ما نستعملوش الطريقة ديال السكيريه مزيانه، والا بغيتي دير الطريقة ديال السكيريه عندك ديرها قدام والديك، راه يقدروا يسولوك يقول لك هذاك السكيري فين تعلمتي لهذا الشيء. فاش كنت صغير كانت عندي مانيطه ديال الاكس بوكس 360، وكنت ديما كنعاني مع الحجرات، وكنت كنحتاج الحجرات double A، وغالبا كنكون كنلقى في الدار الحجرات triple A اللي هما هاد الصغارين هادو، لحقاش كيكونوا بزاف كيتستعملوا télécommande. وهاد التيك توك كيقول بلي كان ممكن نقصر غير بهاد الحجرات الصغار في عوض من هاد الحجرات الكبار اللي هما double A، وانا عندي triple A. وداكشي اللي غادي نجربو دابا. عندي manette ديال الاكس بوكس ولا ديال ال PC ولا اللي عجبك، وغادي نستعملو هاد الحجرة الكبيرة. فين هو الاتجاه ديالها؟ الناقص مع الناقص، الزائد مع الزائد، وحجره صغيرة. كيف كتشوفوا ما كاينش بلاصة ديالها ما واصلاش. والقالب ديال هذا التيك توك هو ان البلاصة اللي ناقصه كتزيد كتكملها بالالومنيوم. ما راكم ما تخدم ولا ما تصدقش، تصدق ولا ما تصدقش؟ انا كنقول تصدق، راه عندي امل تصدق، mais ما عرفت. يعني درت الالومنيوم في l'espace اللي ناقص تما باش نكملها، باش نكمل الحجرة. نجربوا واش الميطه غتشحل. ما شعلاتش، غنعاود نحاول معاها ونرجع لعندكم. صدقات والله الا صدقات، حطيت الالومنيوم في الحجرة الصغيرة وهي صدقات الخدامة المانيطه شاعله ولا بلا. والله الا صدقات ما توقعش صراحة، كنت قلت راه يقدر تصدق، ولكن والله الا بلان. ولكن ما عرفتش شحال من ساعة تقدر تخدم بحال هكا. المهم هي راه صايبتيها مزيان وصايبتي ليها الالومنيوم وعطيتيها وقت، راه تقدر تقادها مزيان وتقدر تسد عليها من بعد في الاخر. خدامه. Next. الا شديتي قرعه ديال الزيت وشديتي بريكه وسخنتي البوشونه وشديتي cure-dent ولا شي حاجة ودفعتيها بحال هكا، non خسرتها. كتحصل على تقبه في البوشونه، هادشي اللي كتحصل عليه. خسرتها وما عنديش قرعه اخرى، ولا نجرب شي قرعه اخرى. نجرب قرعه اخرى، نمشي نجيب قرعه ونرجع عندكم. 2 hours later. بدلت القرعة، نجرب هذا عين السلطان. كنت استعملت هذا الابره ديال الكروشي ماضيه بزاف، غادي نجرب بهذه الثايه ديال الكروشي ديال الخشب. عاودوها. الا شديتي قرعه وشديتي البوشونه ديالها وسخنتيها، اولي هادشي راه ماشي سخنتها، راه حركتها. Bon هادشي اللي هادشي اللي طلع. غنجربوها بهذا الاختراع، هاد ال bouchon ما عرفت واش صدقات ولا ما صدقاتش، المهم نجربو. بسم الله. هو ça passe، ولكن زعما كاين شي فرق ما بين هادي وغير تقبل ال bouchon وصافي، من غير هاد الفهمات وهاد القشاوش تاع شورا. احسن حاجة سيشي ليك بشت بشت وخدم بها احسن من هادشي. life hack جاي فيه جوج طرق وغادي نجربوهم بجوج. عرفتوا فاش كتبغيو تبردوا الحليب ولا اتاي وكتبقاو تبردوا كاس في كاس، ضروري ما كيتكفح لكم شوية فوق الطبلة، وهادو جوج طرق باش تتفادى هذا المشكل. ملي كتبغيو تبردوا الحليب مثلا، ضروري ملي كتجيو تكبوا الحليب كيوقع لكم بحال هذا ال plan هذا، وبهذه الطريقة هذه normalement ما بقاش غادي يكون عندنا هذا المشكل. كتشد قرعه، كتشد معلقه وكتكب بها. نقدر نديرها بعينه مسدودين، خدامه جميل جدا. هذه طريقه جميلة، ولكن كيف كتشوفوا ال débit ناقص. الا كنتي زربان ماشي الطريقة المزيانه، mais الا كان عندك شوية الصبر وتكبب شوية، هذه الطريقة جميلة جدا. جرب دابا بمعلقه كبيرة نشوف واش غادي تبدل شي حاجة في ال débit، mais ما تبدلاتش شي حاجة كبيرة. معلقه صغيرة ولا كبيرة بجوجهم خدامين. ندوز دابا للطريقة الثانية. الطريقة الثانية حتى هي سهلة، وكتجي كتحط المعلقة بحال هكا وتحط الكاس فوق المعلقة وكتكب. الصراحة ça passe، طريقه جميلة جدا خدامه. الجوايب بجوج مازال، صراحة الطرق بجوج خدامين. وصراحة من هذا الفيديو كله الا كنت غادي نتعلم شي حاجة هي هذه الطريقة هذه بوحدها. هذا fouet ديال الكوزينة، واش fort واش تقدر تستعملو بلاصة المعلقة ولا حتى بلاصة الموس. مثلا باغي تصايب كيكة وبغيتي تهز عبار ديال الدقيق، كتجي وكدير هذه الطريقة هذه بحال هكا. الصراحة خدامه، يعني فاش قصرات معاك المعلقة ما فهمتش. وممكن ديرها هكا كاع، نقولوا عندك السطل كبير معلقه، صراحة خدام، ولكن ما اش ربحتي من هذا الشيء ما فهمتش. صراحة زوينة في حاله وحده، تجربه في شي قسم ديال ال sciences ولا ال physique ولا شي، mais صراحة validé، mais شكون يستعملو؟ حتى واحد. Next. الطريقة الثانية بال fouet هو الا شديتي avocat وقطعتيها بالنص. اول حاجة شكون كيقطع l'avocat بالعرض؟ من l'avocat كنعرف كتقطع بالنص، اللي كيقطع l'avocat بالعرض الله يعفو. ويني المهم باش نجربوا هذا التيك توك هذا خصنا نديروا لها الخدمة هذه بحال هكا. كدير بحال هكا، وكتدور ça marche، والله الا ça marche. ولكن الصراحة هاد l'avocat راه طايبه بجد، ما عرفتش واش avocat قاصحة غادي تصدق حتى هي ولا لا. المهم الا عندكم avocat طايبه بحال هادي ça marche، ولكن اش غادي ديروا بهاد الطروفه هادو حازقين ما عرفت. المهم الا عجبتكم عاودوها، ما عجبتكمش عاودها لراسك. انا ما بانش ليا امتى تقدروا تستعملوا هاد الطريقة هادي. المهم نتوما الا بانت لكم فيها شي استعمال مزيان الله يسخر. الا بغيتي تاكل ماندارينا وما فيكش اللي يقشرها، كاينه طريقه فاش تقدر تاكلها بلا ما تقشرها وبلا ما تبقى مدابز مع داك الخيط اللي كيكون في الوسط داك الابيض. ال plan فين كاين؟ كتشد ماندارينا كتقسمها على جوج، ناري على موس شحال حافي، وكتشدها وكدير ليها بحال هاد الخدمة هادي. واش validé pas validé ما validé، كدير تاكل هاد الكسيده. المهم الا درتي ليها بحال هكا كتقدر تهزهم وحده وحده بحال هكا، ولكن نص ديال العصير كتخليه في الطبسيل. الا بغيتي ديك الماندارينا يقشرها. المهم ماشي validé. Next. القراعي ديال الكاتشوب ديال هينز كانوا عندهم في ال bouchon واحد اللعيبة ديال السيليكون، وبسبب داك السيليكون كانت ال bouchon كتبقى ديما نقية، وحتى من الكاتشوب كان كيتكب بطريقة سلسه، كانت الكبه زوينة ما كيخرجش يبدا يبصق عليك نقطة نقطة. وبسبب دوك القراعي اللي فيهم السيليكون ما كانوش كيتروسيكلاو مزيان، حيدوهم وداروا واحد البوشونات جداد اللي فيهم غير تقبه، والبوشونات القدام كانوا بزاف احسن من هاد البوشونات الجداد. وبهاد ال life hack تيك توك غنرجعوا البوشونات الجداد كيخدموا بحال البوشونات القدام. كنشدو القرعة ديال هينز، كنحلو، وبلاصه ما نحيدو هاد اللعيبة هادي كنشدو هاد ال bouchon هادي وكنحاولوا نجيبو هاد اللعيبة هادي اللي هنايا، نجيبوها نيشان مع الحلة. ماشي ما خدامش، قاصحة بزاف ما بغاتش تدخل. ما بغاتش. نعاود نجرب اخر مرة، mais ما جاتنيش هاد الصدق. ناري جيت بحال بدنا. هاد ال life hack déjà بهاد ال plan هذا ال zéro، وين غادي نحاول نتقبها بشي حاجة ولا بشي موس ونعاود نجرب نشوف واش داكشي خدام او لا لا. هاي دابا درت فيها تقيبه صغيرة ونحاول ندير ليها بلاصتها بهاد اللعيبة هادي. زعما درت بلاصتها. المهم نجربو بها هكذا. لا ما خدامش. نحاولوا نزيدو نعطيوه فرصة ونزيدو نكبرو ديك الثقبه. غادي عاود مازال عاوتاني زدت كبرت الثقبه وغادي نشوفوا واش هاد المرة غتصدق ولا لا. كيبزق. هاد التيك توك الاخر ماشي validé، zéro. life hacks تيك توك ماشي ديما كيصدقوا. قولوا لي في commentaire اين life hack عجبكم، وانا غادي نوض نجمع الروينه اللي درت في هاد الاستوديو. Peace.